العزاز، راني لحقت لبراغ، كريت Airbnb. قعدت ساعة وانا نستنى parce que ما بعتليش كيفاش ندير check-in، parce que تكري Airbnb، des fois واحد Airbnb تكري تخلص وكل شيء، ومن بعد يبعث لك message يقول لك يا ودي بعث لي معلومات، passeport منه، انت ما تشوفش ال message. هيا صح، كي تبعث له تقعد تسنى باش يعطيك ال check-in، انت قاعد تسنى تما واقف. المهم بعث لي دوكا كيفاش ندير check-in. قال لك هما هي هنا ال Airbnb. هيا قال لي روح للبواطه هذه افتحها، اعطاني الكود وتدي المفتاح. ايوا ça va انتيكوس، خرجوا la ville نشوفوا الاجواء الليلية في براغ. كي تفواياجي اكبر problème يكون عندك هو ال parking. Bon، انا دوكا كي لحقت قاريت في واحد البلاصة مكتوبة réservé، شي بلاصة شغل حومه. المهم قاريت، قلت نروح نشوف les parkings اللي هنايا، نشوف ال prix اللي رخيص نروح نقاري فيه، parce que كاين اللي 70 اورو الليله، كاين اللي 100 اورو الليله، بزاف. ال parking يسقى من اكثر من l'hôtel. Pour l'instant كاع واش رحت، كي رحت لبرلين، كي رحت لابولون، امستردام، كاع لقيت وين نقاري. هنايا مازال بزاف، 100 اورو بزاف. روح افهم معي، هاي تبع GPS. دوك قلت له GPS ديني Old Town، شوف وين لحقني، la gare. المهم puisque GPS جبنا هذه la gare تاع train جاية في ال centre تاع براغ. الناس اللي تجيب la طوموبيل، الناس اللي تعرف، parce que ماشية بطوموبيل عندها des avantages وعندها des inconvénients. هي انا فهمت واش حبيت دير GPS، جوزني تحت la gare باش يخرجني طريق تسمى raccourci، فاهم؟ Raccourci. شوفوا في l'Europe كي تروح تفيزيتي les capitales، برلين، بروسيل، باري، تلقاهم بلي يتشابهوا، la Pologne يتشابهوا، mais براغ عندها une architecture شغل حاجة spéciale، شغل تحس كي تفواياجي بزاف، تشوف بزاف les beaucoup de capitales، تولي تقول كيف كيف. Mais كيما براغ، moi راني نشوف فيها باللي عندها un charme، عندها حاجة اللي تعرف بلي راك في بلاصة jamais رحت ليها. خوتي، انا راني نمدكم les idées، ومن بعد تحبوا تطبقوا، تحبوا تولي عندكم دراهم طبقوا، تحبوا ما تطبقوش ما تطبقوش. المهم انا راني دوكا هنا في براغ هكا، راني كتبت هنا restaurant algérien. المهم شوف شوف شوف، هذه كاع ما كاش. ها وين كاين؟ مارسي، باري، شوية هنا بلجيكا، sinon y a pas. هذا كاع ال continent هذا كاع vide، هذا كاع ندير فيه دراما. ال continent هذا كامل هذا l'Europe de l'Est كاع ما تلقاش restaurant algérien. تقول لي كي تفتح restaurant algérien، لوبيا، العدس، رشتاش، واسمو الشوا، frites، omelette، ما يجوش ياكلوا. والله غير يجوا، même ماشي العرب يجوا ياكلوا، باينة يدوق une fois c'est bon. شغل c'est un terrain inexploité تاع الصح. نصدموا هاوتي، انا كون عندي الوقت والله غير نصدم، وبلاك كون نطولوا هكا والله غير نصدم ندير، ما عنديش الوقت برك. شنو والله غير تروح تفواياجي، تروح بلايص العالم كاع يجي ليها تاكلش مليح، soit تاكل ماشي حلال، ما درنا ما كاش كيفاش. تحب تاكل حلال t'es obligé تاكل كيباب. انا كيباب نشوفه 1 كيلومتر نمرض. الرومانسية يا salut، ça va bien؟ شو يبيع حبيبنا هذا؟ شو يبيع؟ What the hell؟ ما هذا؟ ويبان بنادم مشوية. اوي اوي، حق ربي ما يعرفوا ياكلوا les Européens، والله ما يعرفوا ياكلوا، c'est incroyable. يعني ما فهمتش انا، ما عندهمش من اذواق ولا الماكلة تاعهم n'importe quoi، وتلقى c'est bon، وين c'est bon، c'est bon. تعرف الماكلة انت واش هو طيب حبيبنا، روح فهم، روح فهم. زيدي شنف شنف ولا قاعد. هنا رانا في ال Old Town، تقدر تقول ال centre تاع براغ. هنايا اللي تلقى الحركه، الناس الجامعه، les touristes، les restos، هذا كيما تقول la place تاعهم، بلاصة animée. دوك نحوس كاش resto، كاش fast food، كاش حاجة نديبانيو بها. شحال نحب هكايا نروح بلايص فيها زنقات هكا، تلقى les restos والحوانت، شغل ما كاش طوموبيلات، تمشي à l'aise و découvrir. وشنو بدات تصب الشتاء، زهق ما كاش. المهم هاد la spécialité, c'est spécialité hongroise تاع la Hongrie، ما تلقاها في la République tchèque، تلقاها un peu partout. والله crème en même temps هذا يتاكل. المهم راني نحسوا بلي ماشي كيما اللي كليتو في la Hongrie. اصبح الخير لكم من براغ. اليوم راح ندورو دوره في la ville، نفيزيتيو شويه. الحال راهي صحيه، magnifique, tout va bien. الغاشي، الناس راهي تدور من les touristes انتيكوس. Bon، هنايا رانا في ال Old Town، ال centre تاع Old Town. كيما هاد l'horloge هذه اللي راكم تشوفوها هنايا، هاد l'horloge معروفه، يجوا يشوفوها les touristes parce que c'est une horloge قديمة ب 600 سنه، horloge mécanique عندها 600 سنة وهي تمشي باش تفهم. المهم هنا الشمس حالة زاهيه، les touristes، الغاشي، tout le monde de bonne humeur، لا باس. دوك انا المهمة تاعي، تعرفوني انايا نص الفيديو رايحة كاع في الماكله، وين ناكل اليوم. هذه كل ساعة هاد l'horloge هذه دير طنق، هذا ما كان زعما كل ساعة طنق، كل ساعة طنق، هم راحوا. افهم، non، الناس تحب ثقافه، كيما حنا نابون غير ناكلو، الناس واعره. بصح شوفوا التحفة الفنيه، شوف هذه، تقول لي هذه خدموها عندها 600 سنه، 600 سنة خدموا هذه التحفة الفنيه. هايا باش تفهم. يعني حد الان براغ من اجمل l'architecture اللي شفتها، يعني في المدن الاوروبية اللي زرتهم، تقدر تقول انا pour moi هذه pour moi اجمل architecture شفتها. ما كاش quartier تجوز فيه ماشي شباب، l'architecture، الالوان، vraiment براغ شاب من الاخر، signé cacheté. دوكا انني repérيت في GPS واحد ال restaurant حلال يطيب هكذا les plats هكذا سخونين، ان شاء الله يكون في الصواب. المهم راه غير هنا في الدورة نروحوا، اذا كان مليح هيا ن recommandيه لكم كي تجوا ان شاء الله تفيزيتيو براغ، parce que باذن الله تجو. هذا هو restaurant تيكا تيكا، Golden تيكا، بصح مكتوب هنايا restaurant indien. انا الهنوده ما نديرش فيهم ثقة كاع. المهم ماشي مكتوب حلال. Hello. How are you? I have a question, please. Is the meat halal? Only lamb halal. Chicken is not halal. Okay, lamb. Lamb is halal. Okay, what are the dishes that you have with lamb? Lamb, we have lamb karahi, lamb rogan josh, and then lamb palak. If you want biryani, so we have a biryani also. Lamb biryani. Lamb biryani. Okay. المهم اللحم حلال، ال poulet ماشي حلال. صعبة والله، ما على بالي واش حيجيب ليا parce que ما فهمتش كاع واش كان يهضر. قال لي، قلت له ما باليش كيفاش حيجيبوه لي، en sauce grillé ماشي grillé، الله اعلم. Bon، حد الان جاب لي الروز، جاب لي هذه شغل اللحم، شغل جاي شطيطحه اللحم، قوه، نقول لكم قوه. وجاب لي الخبز هذا تاعهم تاع الهنوده، يجي شغل خبز كاين لداخل، والله ما فهمت واش كاين لداخل، l'essentiel كاين واحد les épices لداخل، هبال هبال. وعندي سمانه ما كنتش كاينه كاين الناس قوه. المهم انا recommandé لكم ال restaurant هذا، مازال ما خلصت، مازال ما على باليش، mais ال restaurant هذا والله غير sont gentils، ماكله بنينه، ماشي تاع تاكل باش تشبع، تاكل بنينه. هنايا اجمل بلاصة في براغ، هذايا le fleuve، fleuve اللي يقسم براغ على اثنين، جهة الفوقانيه، جهة التحتانيه. البلاصة هذه. En plus كبيره، تقدر تمشي واحد 30 دقيقة ما تكملهاش. دوك نروحوا نشوفوا اشهر جسر هنايا في براغ، اقدم واشهر جسر. وبالنسبة لي هذه اجمل قهوة تجي ليها في براغ. شوف المنظر، قهوة تشوف المنظر. وهنا هنايا الجسر اللي هضرت لكم عليه، هذا يسموه Charles Bridge. دوك نروحوا ليه نشوفوا. المهم البلاصة هذه بزاف خلوي، شوف شوف. Que demande le peuple؟ كما قلت لكم، في براغ ما كاش حومه ماشي شابه، ما كاش بلاصة تجوز منها ماشي شابه. شغل امشي وتبحر. انا ما نقول لكمش روح هنا روح هنا، لازم تتبحروا خوتي، تتبحروا وتستمتع. ما تقعدش غير لازم نروح هذه، نروح لهذه، لازم نروح لهذه. Découvrir. ما كاش بلايص كاع اللي découvrir مش شابين، هي البلايص اللي ما كنتش رايح ليهم، كنت تمشي وتشوف. وهذا اسمه Charles Bridge، هذا اقدم واشهر جسر في براغ. هذا الجسر الاول اللي بناوه في براغ. في ميزكم علاش كاين الغاشي هذا كاع؟ Parce que déjà هذا الجسر فيلموا فيه الفيلم تاع سبايدر مان، كاين واحد les scènes فيلموهم في هذا الجسر، c'est pour ça تلقاو بزاف les touristes. وهي ثاني parce que الجسر الناس تجوز في الجسر، logique. Very separated. Like Vienna and Austria. بلاصة خلوي، هاد البلاصة اللي تقسم المدينة على اثنين. هاد ال fleuve هذا كامل يقسم المدينة من الجهة الشرقية من الجهة الغربية. شوف انا رايحين لهنا. او براغ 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 شابة من الاخر. شوف شو تدخل هو، لا غير تقول هو فنان فنان. باش نطلع اعلى بلاصة في هنايا في براغ، واحد ال château اللي تشوف منه كامل la ville. جبده يو جبده، طلعه ما تخلاص. لحقت للقمه، هنا كاين ال château. شوفوا برك المنظر اللي كاين هنايا، هنا تشوف كامل براغ، منظر براغ. براغ شابه على الاخر والله، il faut venir والله. واحد لازم يجي، ماشي غاليين les billets، Ryanair من باري ولا من ليل ولا Airbnb 25 اورو، اروح تعيش يا اخو. هذه تشبه الكنيسة اللي شفناها في ستراسبور، باش اذا شفتوا la vidéo تاع ستراسبور تشبه لها. Mais حاجة l'architecture هنايا حاجة واحدة اخرى، حوايج ما تشوفوهمش كامل في بلايص واحد اخرين. هنايا هربوا حاجة الهندسة المعماريه. ال château هذا ما يخلاص، ها لا château ما يخلاص و vrai شباب. استغل المنظر، استغل ما هذا المنظر الجميل. شوف l'architecture، شوف شوف l'architecture، شوف. هاي ما تكراش في براغ، ما تكراش. Les activités ما تسحقش من تصرف يا ودي، كاين واش تشوف، كاين وين تدور، كاين بلايص خلوي. اللي ما يحبش يمشي تقدر تجيب la ville كامل فيها المترو، tram plutôt، ومن بعد تجي تطلع منها هاد les machines هذي يطلعوك حتى الفوقه. كاين من هنا كاين تما transport، ما تعياش. اللي يحب ما يحبش يمشي بزاف كاين transport، ها les bus، les métros، les trains، les trams. حاجة تاني تعجبني في براغ c'est que عندهم واحد القهاوي عندهم مناظر magnifiques.